قراء تتبع اسبريس في كل مكان، السلام عليكم. معكم برك ابو علي من مدينه بوشيرفيل بكندا. ضيف اسبريس اليوم هو الفنان المغربي هشام عبسه، وفنان كاريكاتير وكذلك فنان الاشرطه المصوره لا بوند ديسيني. غنحاولوا نجريو دردشه مع هذا الفنان الذي يقيم في هذه المدينه حول المواضيع ديالو، طريقه الاشتغال ديالو، كذلك الاسلوب ديالو في الرسم، وكذلك الاعمال ديالو، اخرهم نسر الصحراء. خليكم مع هشام عبسه من بوشيرفيل. علاقتي بلا بوند ديسيني بدات في السبعينات. كان الوالد كيشري انا وخويا واحد المجله سميتها بيف. كان كل عدد من هاد المجله الرائعه كيكون فيه واحد ان بوتي جادجيت اللي هو عباره عن مفاجاه ولا لعبه كتركبها، بالاضافه الى قصص مصوره بحال كانوا دي ريسي كومبلي دو بوند ديسيني بحال غاون، دكتور جوستيس، كابيتان اباش الى اخره. من بعد دخلت المدرسه وكانت لا بوند ديسيني هي المتنفس ديالي في واحد الوقت. ما كان فيه لا نينتندو لا اكس بوكس لا كارتون نيتورك. كانت قناه الفازيه وحده كتبدا مع ستونس، يعني كنا كنعتمدوا على لي مويان دو بور باش نخلقوا السعاده. كنت محظوظ لان الوالد السي عبسه كان رجل تعليم، وهو اللي حبب لينا القصص المصوره. كان ديما كيدخل للدار هز مع دي بوند ديسيني مغلفين في دو بابي جورنال. كنا كنفرحوا فاش كيدينا المكتب نختاروا دي بوند ديسيني. باقي كنتذكر كنا كنمشيو من البرنوس للحي المحمدي عند واحد لو بوكينيست في لي فان فون ديال درب مولاي شريف. كان عنده واحد المحل بسيط جدا، ولكن بالنسبه لينا حنا كان بحال مغاره علي بابا. كانوا فيه المئات ديال لي بوند ديسيني، حتى الريحه ديال لي بيدي كانت سبيسيال. يا سلام، هذاك هو لو بارفان اللي كنتخيل ديال بليك لوروك وزومبلا واكيم. وبالموازاه مع التشجيع ديال الوالد، كانت الوالده تقوم بدور المراقبه باش ما يكونش هناك تاثير سلبي على القصص المصوره على المسار الدراسي. القصص المصوره والشريط المرسومه ما عندهاش غير دور ترفيهي. القصص المصوره كتنمي كذلك الخيال عند الطفل، كتنمي الذوق الفني، كتزرع فيه قيم نبيله، لانه كيولي كيتشبه بدوك الابطال ديال المغامرات اللي كيكونوا كيتسموا بالشجاعه ونبل الاخلاق وكيدافعوا على المظلومين. القصص المصوره عندها كذلك دور تربوي، خصوصا عند التلاميذ ديال المرحله الابتدائيه. الطفل في المدرسه اللي كيقرا لا بوند ديسيني كيولي تيدير اون اسوسياسيون بين الكلمه والصوره، وهذه احسن طريقه باش ترسخ ليه في الذاكره ديالو وتقوي او تنمي الرصيد اللغوي ديالو. سي فري كو قبل الثمانينات ما كانتش معترف بها كصنف فني ولا ادبي، ولكن من بعد ولا عندها لو ستاتيو ديال الفن التاسع، ولات ان سوبور ديداكتيك اللي كيتدمج في المناهج التعليميه. حتى في المغرب كانت واحد التجربه في هذا الاتجاه، ولكن للاسف ما استمراتش. كاين واحد الجيل ديال الثمانينات اللي مازال كيتذكر قصص بحال توب ان في لا سوب اللي كانوا في المقرر ديال اي غرون با ديال اللغه الفرنسيه. بديت الرسم كأي طفل كيحاول يرسم شخصياته المفضله ديال القصص المصوره والرسوم المتحركه. بديت كنقلد الرسوم ديال ارجي، جون جيرو، يديرزو. عمرت الالاف ديال الوراق بالمكيات. من بعد بديت كنحاول نتعلم مبادئ وقواعد الرسم، ولكن بمجهود شخصي وبطريقه عصاميه، يعني ماشي في اطار اكاديمي. هاجرت لكندا في 2003، والاول مره بدات كتبان لي الامكانيه ان الاعمال ديالي تنشر، وفعلا تنشرت لي اعمال كاريكاتوريه وشرائط في واحد المجله الساخره. من بعد شاركت في مسابقات كتنظمهم دور ديال النشر في كندا،
وكنت من بين الفائزين اللي اتاحت لهم الفرصه انهم ينشروا القصص ديالهم في كندا وفرنسا. كانت هذه الانطلاقه، ومع المشاركه في المهرجانات والاحتكاك مع الناس ديال المهنه دزت تدريجيا من الهوايه الاحتراف. الان كنعمل في مشاريع مختلفه في مجال القصص المصوره، بالاضافه الى تدريس القصه المصوره في المؤسسه التعليميه. لا بوند ديسيني في المغرب، لا بون نوفيل سي كو il y a du talent, il y a de la passion. كاينين مبدعين كتار، كاين تعليم على مستوى عالي في معاهد الفنون الجميله، لا في كازابلانكا ولا في تطوان. كاين مهرجان جميل جدا في تطوان كيتقام كل سنه. كاين تشجيع ديال وزاره الثقافه اللي كتقدم الدعم للمشاريع الاشرطه المرسومه، وهذه كلها امور مهمه بزاف وضروريه، ولكن ما كافياش. علاش ما كافياش؟ لان ما كاينش سوق ديال لا بوند ديسيني في المغرب، لان الناس ما تيقراوش لا بوند ديسيني، ما تيقراوش تو كور. هذا من جهه، ومن جهه اخرى كاين غياب تام ديال دور النشر المتخصصه. اللهم بعد المحاولات الخجوله والنادره اللي قدمات 3 ولا 4 ديال القصص المصوره ومن بعد طواها النسيان. في المغرب ما كاينش لو ميتي ديال اوتور دو بوند ديسيني ولا بيديست. ما كاينش شي واحد اللي كيعيش في المغرب غير بلا اكسكلوزيفمون دو بوند ديسيني. كتلقاه كيمارس لا بوند ديسيني، ولكن اون باراليل كيدير لا بوبليسيتي، ليلوستراسيون ولا لي جو فيديو. نسر الصحراء قصه مستوحاه من الحرب اللي اندلعت مباشره بعد المسيره الخضراء واسترجاع الاقاليم الصحراويه. البطل ديالها دريسي قيدر، طيار في القوات الجويه الملكيه اللي تم اسقاط الطائره ديالو في احد العمليات العسكريه، وغادي يعيش واحد المغامره خلف خطوط العدو. كنتمنى هذه القصه توصل للقراء المغاربه وتنال الاعجاب ديالهم. لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر التنبيه ليصلك جديد الفيديوهات من هاسبريس.